متتبعي الأوفياء، السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو أنتم في أتم الصحة والعافية. نحن مقبلين على شهر رمضان المبارك، وراكم عارفين رمضان كتكون فيه الخدمة. راني شريت واحد الآلة يدوية هي هذه، وجيت نبارطاجيها معكم باش تشوفوا الخدمة ديالها، باش تسهل عليكم الخدمة في رمضان إن شاء الله. راها تبارك الله كلشي الخضر كتطحنها، سواء الخضر الا كانت خضراء ولا الا كانت مسلوقة، راها تبارك الله واحد الاله ممتازة وبثمن تبارك الله زوين اللي في متناول الجميع. عندها هذا الموس هذا، ها هو عندها الطاسه ديالها هي هذه صافي، وهذه اليد باش كندوروها صافي، وكنركبوها هنا في هاد البلاصة. دابا غادي ندوز غادي نطحن معكم البصله. نتمنى يكون الفيديو واضح لكم. نشدوا البصله غير هكايا، ها هكا راه تبارك الله كتسهل الخدمة في الكوزينة. وبالنسبة للناس اللي كتدمع عليهم عينيهم بالبصله، راه ما غادي يتفاداو هذا المشكل. واللي بغى يزيد، مثلا كنتي بغيتي طيبي الغدا ديالك وداكشي، بغيتي تزيدي معاها هذا المعدنوس والثومه، ترمي المعدنوس والثومه مع البصله وطحني كلشي صافي، وديري الغدا ديالك يطيب. نسدوها بحال هكا. كاينه هاد البلاصة هادي كنحطو يدينا فيها، كنمشيو باللور ولا نزيدو بالقدام، نرجعو باللور ونزيدو بالقدام هكا. نتوما على حسب الحجم ديال البصله كي بغيتوها، واش بغيتوها رقيقه بزاف ولا حتى لو بغيتو ديروا بها السلطة، ديروا بها السلطة هكا، طحنوها وديروها في السلطة ديالكم. بغيتو تزيدوا زيدوا، اللي بغى يزيد يطحن يرقق يزيد. ها نتوما شفتوا البصله. واللي بغى الانسان، اللي بغى النساء اللي بغاو يديروا الدغميره في الدجاج، يديروا يشريو هاد الاله هادي تبارك الله راه زوينة بزاف. ها نتوما شفتوا البصله. دابا غادي ندير معكم الفلفله. الفلفله ها تركبوا الموس، الفلفله قطعوها كي بغيتوها. وتشدوا هذه تركبوها بحال هكا، ديروا يديكم هنا، راه كاينه البلاصة ديال اليد، تمشيو باللور وتزيدوا بالقدام باش يتقاد داك الموس صافي. وطحنوا شفتوا الفلفله. اللي بغى يزيد يطحن يرقق، يزيد يرقق، نتوما عندكم ميزان. وبالنسبة للفلفله الا كنتي بغيتي ديريها في شلاضه، غسليها، حاولي تغسليها، حاولي غير تغسليها، ديريها في واحد الصفايه صافي، ما كتبقاش فيها هاد البيوضيه، وحطيها سلطة. دابا غادي ندوز معكم الجزر. ها كتشدوا الجزر سواء كان خضر او كان مسلوق. بالنسبة اللي بغى يدير هكا السلطة رقيقه مع الجزر مع الروز ولا نفس الشيء. يديكم هنا، تمشيو باللور، ترجعوا للقدام. صافي هذا هو الجزر من بعد ما طحنته. هانتوما دابا غادي ندير معكم البطاطا. تبارك الله زوينة وكتسهل الخدمة بزاف. وبالنسبة للناس اللي بغاو يديروا المعقوده، راه تبارك الله الا بغيتي تطحني فيها المعقوده ولا راه كتجي تبارك الله في ساعة دغيا. صافي كندير هكا، كندير يدي في هاد البلاصة هادي، كنمشي باللور ونرجع للقدام. راه كلشي الخيار، الربيع، الحاجة اللي بغيتي ديريها هنا ديريها هنا. هانتوما شفتوا البطاطا، هي البطاطا قاصحة وشوفوها انتم. صافي ديروها سلطة لوليداتكم ولا وبالاساس ملي كتبغيو تصاوبوا الغدا ديالكم وداكشي دغيا تبارك الله كتسهل عليكم تقطعوا البصله ديالكم. رميو معاها شوية ديال الربيع وشوية ديال المعدنوس والثومه ودوروا كلشي ونصبوا الغدا ديالكم. ايوا نتمنى تكون عجبتكم هاد الاله هادي، راها تبارك الله كتباع في السوق. وشاركوا هاد القناة مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم باش يوصلكم كل ما هو جديد، وشكرا.